هاي السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نعمل the equation of lines، معادلة المستقيم التي تحتوي على السلوب والتقاطع y اللي هو الواي انترسبت. أي معادلة مستقيم بتكون على الشكل التالي: y بتساوي mx زائد b، ف m بيكون هو السلوب و b بيكون هو الواي انترسبت، يعني لما يكون x بيساوي صفر. عندنا السؤال find the slope of the line سالب 3x زائد 2y بيساوي 11. أول شيء لازم تكون على الشكل الفورم تاع y بتساوي mx بلس b على حسب نحدد السلوب نحدد الميل وتقاطع y، نحدد m و b. اوكي، فبيكون عندي مثلا هنا 2y يساوي 3x زائد 11 نقسم على 2 جميع الأطراف، فنحصل على y بيساوي 3 على 2 x زائد 11 على 2. اوكي، فلو تلاحظوا أن m فالسلوب يساوي 3 على 2. اوكي، لو طلبوا منا الواي انترسبت، بيكون هو b، هو هذا، يعني 0 11 على 2. اوكي، ناخذ مثال ثاني. use the slope intercept form to graph the equation. Right. So أول شيء ممكن نحول على شكل slope intercept form، على شكل y تساوي mx plus b. اوكي، فعندي هنا سالب 3y تساوي سالب x سالب 6 قسم على سالب 3 في جميع الأطراف، فبيكون عندي y سالب على سالب موجب بتكون عندي 1 على 3x زائد سالب على سالب موجب 6 على 3 بتساوي 2. اوكي، حددنا الآن مثلا عندنا المعادلة مثلا 1 على 3x زائد 2، فm بتساوي 1 على 3، وبالنسبة للواي انترسبت بيساوي 0 and 2. بالنسبة للرسم، أول شيء ممكن نكتب النقطة الواي انترسبت اللي هي 0 and 2. right. فعندنا لما يكون عندي x بيساوي 0 فy بتساوي 2، هذه اللي بنسميها الواي انترسبت. This is the y intercept. Okay, try to make it bigger here. Okay, فعندي this is the y intercept، وعندي ان m بتساوي m بتساوي 1 على 3، يعني تغير y بيساوي 1 وتغير x بيساوي 3. فنطلع فوق 1 يونت بالنسبة ل y، وعندي دلتا x بتساوي 3، فنروح يمين 1 2 3، وهذه هي النقطة. So we can connect between these two points here, and it's going to be this way. Okay, let's make a different color here. Okay, good. So this is how we graph. أحيانا ممكن نستعمل نبدأ بالواي انترسبت، وممكن نستعمل سلوب حسب نرسم الرسم. هنا عندي point slope form، هذه مهمة. أحيانا بيكون عندي بس نقطة واحدة والسلوب، نحدد معادلة مستقيم. okay. مثلا use the point slope form to write the equation to the line that passed through the point -3 6 and has slope m equals -3. Write the equation in slope intercept form. فبالنسبة أول شيء المعادلة بتاع point slope form دائما بتكون على شكل y minus y1 بتساوي so m ضرب x ناقص x1. هذه بنسميها point slope form لما يكون عندنا نقطة واحدة والسلوب وطلبوا منا نكتب معادلة المستقيم. اوكي، فال x1 y1 هي هذه اللي موجودة عندنا. x1
and y1 عفوا. so x1 y1. فعندنا y so y1 بتساوي 6 m بتساوي سالب 3 x ناقص x1 اللي هي سالب 3 ونحط القوس لأن عندي سالب حسب نفرق ما بين سالب وسالب. فعندي y ناقص 6 بتساوي سالب 3 x سالب في سالب موجب زائد 3. وهذه معادلة مستقيم على شكل form على شكل the equation in slope intercept form. هين بالنسبة نفس الشيء عندنا نقطة واحدة في المثال. فعندنا نقطة واحدة وعندنا slope. فنكتب المعادلة هين so y minus y1 بتساوي m ضرب x ناقص x1. هين كتابة المعادلة مهمة لأن تجعلنا نتذكر دائما القوانين على حسب ما ننساهم. فعندنا مثلا هنا y ناقص y1 يعني سالب 1 m بتساوي سالب 1 على 5 ضرب x ناقص سالب 8. اوكي فهنا عندي y plus 1 تساوي سالب 1 على 5 اوكي ضرب x زائد 8. هذه القاعدة هذه equation معادلة. اوكي بالنسبة للسكتش لاين فعندي النقطة اللي هي سالب 8 سالب 1 وعندي m بتساوي سالب 1 على 5. اوكي فننطلق من النقطة اللي هي سالب 8 سالب 1. اوكي فسالب 8 سالب 1 سالب 8 سالب 1 فهذه النقطة الأولى هاي نقطة. وعندي m بتساوي فm بتساوي سالب 1 على 5. اوكي فدلتا y بتساوي سالب 1 فننزل تحت 1 يونت و x بتساوي تغير x بتساوي 5 نروح يمين 5 مرات 1 2 3 4 5 وهذه النقطة الثانية. وممكن نربط ما بين النقطة الأولى والثانية. ممكن بالطريقة هذه بالضبط هذه. Okay, I don't have ruler لكن this is the idea here. Okay. هذه النقطة الثانية. لو تلاحظوا أن الخط decreasing اللي هو تناقصي لأن أصلا عندنا slope سالب وذكرنا هذه في الدرس السابق أن لما يكون عندنا m سالب فدائما بيكون على شكل decreasing اللي هو تناقصي. لما يكون موجب دائما بيكون increasing اللي هو تزايدي. عندنا المثال write an equation of the line that passes through the point 2 negative 1 and is parallel to the line 2x minus 3y equals 5. Now write an equation of the line. يعني نكتب معادلة مستقيم بتاع الخط مثلا نسميه L1 نسميه L1 سميناه L1 يمر على النقطة 2 سالب 1 and is parallel to another line يعني خط آخر نسميه مثلا نسميه L2. أوكي الفكرة أن L1 يوازي L2. السؤال محتاجين معادلة L1 الذي يمر على النقطة 2 سالب 1. ما دام أن L1 يوازي L2 والمعادلة عندنا بتاع L2 اللي هي 2x ناقص 3y بتساوي 5 فيعني أن M1 يعني أن السلوب بتاع الأول يساوي سلوب بتاع الثاني بتاع L2. فأول شيء نبحث على معادلة مستقيم نبحث على السلوب بتاع L2. فعندي مثلا هنا سالب 3y تساوي سالب 2x زائد 5. فأنا عندي
فنقسم على اوكي، ناخذ بيج واحد. اوكي، فعندي مثلا سالب 3 واي عفوا تساوي سالب 2 اكس زائد 5. هذه المعادلة، نحاول نبحث على السلوب بتاع L2. اوكي، نقسم على سالب 3 جميع الأطراف، فعندي y تساوي 2 على 3 x ناقص 5 على 3. اوكي، ف M2 بتساوي 2 على 3 اللي هي أصلا بتساوي M1. right now نرجع للمعادلة بتاع اللي درسناه من قبل. y minus y1 بتساوي m تساوي x ضرب x minus x1. اوكي، اللي هي point slope form. right، نقطة واحدة. فنبحث الآن عن معادلة L1 عفوا L1. فعندي النقطة L1 تحتوي على النقطة 2 سالب 1 وعندها سلوب اللي حصلنا عليه مثلا عن طريق L2 اللي هو 2 على 3، فM1 بيساوي 2 على 3. فممكن نطبق القانون. فعندي مثلا هنا y minus y1 اللي هي سالب 1 تساوي m اللي هي 2 على 3 ضرب x ناقص 2. اوكي، فبتساوي y plus 1 equals 2 over 3 times x minus 2. وهذه هي معادلة مستقيم بتاع L1. أخيرا لو عندنا مثلا نقطتين، وهذا من الأسئلة المشهورة بتجي مثلا عندنا مثلا نكتب معادلة المستقيم الذي يمر على نقطتين، مثلا 3 1 وسالب 3 مثلا 4. اوكي، فنحتاج معادلة المستقيم التي تمر على هذه النقطتين. أول شيء معادلة المستقيم بتساوي y، يعني y بتساوي mx عفوا mx. let me erase this. so mx plus b. فأول شيء نبحث على m. slope m بيساوي y2 minus y1 over x2 minus x1. فعندنا 4 ناقص 1 مقسوم على سالب 3 ناقص 3، فبيساوي 3 على سالب 6 اللي هي سالب 1 على 2. دائما نختصر. اوكي، فممكن نطبق القانون بتاع point slope form. مثلا point slope form اللي هو مثلا عندي y so y minus y1 بتساوي m ضرب x minus x1. اوكي، فعندي m بتساوي سالب 1 على 2 ونختار مثلا نقطة من نقطتين مثلا. فاحنا عندنا مثلا عندي نقطتين، عندي 3 1 وعندي سالب 3 4. نختار مثلا سالب 3 4. فعندي مثلا y، فعندي النقطة مثلا سالب 3 4. اوكي، عندي 3 1 وسالب سالب 3 4. أنا أختار واحد فيهم. اوكي، ف y minus y1 اللي هي 4 تساوي سالب 1 على 2 اللي هو السلوب x ناقص x1 اللي هو سالب 3. فبنحصل على y ناقص 4 بتساوي سالب 1 على 2 ضرب x زائد 3. نعم، ممكن نعمل توزيع مثلا. لو نعمل توزيع y بتساوي سالب 4 بتساوي سالب 1 على 2 x ناقص 3 على 2. اوكي، نجيب الجهة الأخرى. بيكون عندي y بيساوي سالب 1 على 2 x ناقص 3 على 2 زائد 4. سالب 4 تصبح موجب 4. هنا ممكن نوحد المقامات، نقسم على 1 نضرب في 2 والفوق في 2. فبيكون عندي y بيساوي سالب 1 على 2 x ناقص 3 على 2 زائد 8 على 2. فy ناقص
1 على 2 يساوي ناقص 1 على 2 اكس، سالب 3 زائد 8 هي موجب 5 على 2، وهذه معادلة المستقيم. لو ما طلبوا منا نكتبها على الشكل point slope form نكتبها بهذه الطريقة على شكل y بتساوي mx plus b. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.